بص الفيديو ده ليك وانت متاكد اللي انا هقوله ده انا عن نفسي شفته، وانت نفسك اللي بتتفرج على الفيديو شفته، واللي جنبك كمان شافه. بص يا جماعه، انا عايز اقول لك على حاجه. هو انا ليه مكتوب عليا مثلا ان انا اقعد جنب واحد او اعدي جنب واحد او اقف جنب واحد في قلب السوبر ماركت يكون ريحته خل؟ هو ده مثلا نوع برفيوم نزل جديد، او بيروح لبتاع العطور مثلا يقول له النبي يعمل لي واحد برفيوم بس تركيز الخل فيه 9000؟ نشادر يا معلم. اعدي من جنبك الاقي عيني دمعت والدموع نزلت وشعري وقف. فانا مش فاهم. خلي بالكم يا جماعه، الموضوع ده ملوش دعوه بان ده غني ولا فقير ولا دوله عربيه ولا دوله اجنبيه، ملوش دعوه والله العظيم. يعني في ناس كتير قوي اعرفها معاها فلوس فعادي برضو ريحتها خل وريحتها نشادر. فانا قلت ده يمكن ده برفيوم جديد نزل في الصيف واحنا ما نعرفش. يا جماعه عايز اقول لك على حاجه، الموضوع مش هياخد منك اكتر من لو انت ما عندكش برفيوم ولا ما عندكش اسبري يا معلم. بقول لك ايه، بايدك كده وتحت الميه وهوب ليس الموضوع، عشان الموضوع بصراحه ريحتك جبنه قديمه، يعني فعلا جبنه قديمه بتخش بالمناخير تضرب في الشعر. فبجد انت نفسك هتكتب لي في التعليقات ان فعلا الموضوع ده حصل معاك، ان انت ممكن تكون قعدت جنب اي حد او عديت جنب اي حد وبالذات في الصيف بتلاقي ريحته خل يا معلم، خل. فربنا يعيننا بقى. فيعني يا جدعان استحموا عشان الموضوع بقى صعب قوي.